كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمناو تكونوا على خير وبخير، يا ربي تكونوا بخير. وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة وسلامه، وكنتمنى لكم اي واحد يكون فرحان، واللي مريض الله يشافيه، وكنتمنى من الله يشافي الجميع، وكنتمنى من الله تكونوا على خير وبخير. هذا ما كان. واليوم جيت نقدم لكم مع وصفات الطرفي نجاة. اليوم عندي لكم واحد دوك اش يقولوا لهم دوك الخبيزات القرص، كنديروهم حنا على شكل كاب كيك، كيجيو على الشكل ما فيهم لا دليك ولا والو، بسرعة كنوجدوهم. عندنا هنا كاس ديال الحليب دافي، يكون ما سخونش بزاف، يكون دافي، هادشي اللي كاين. وكنزيدو عليه معلقه كبيرة ديال الخميره حبيبات، كنخلطوه هكا هكا، كنخلطو خميره بحال هكا. كنزيدو على هاد نص كاس ديال السنيده، نص كاس ديال السنيده، كنخلطوه هكا. كنزيدو على هاد نص كاس ديال الزيت هكا، كيجيو رائعين هادو زوينين، ما كنحتاجوش نبقاو ندلكو فيهم ولا نبقاو نقرصو فيهم ولا شي حاجة. كنديرو هاد البيضة هادي كنهرسوها، كناخدو منها، كنجيبو هاد البيضة كنهرسوها هكا، كناخدو منها غير الابيض وشوية ديال الصفر بحال هكا، صافي. كنخليو هاد شوية ديال الصفر باش كندهنوهم، وكنخلطوهم، خلطوه هكا. كنسمها بواحد شوية ديال اللوز، داك القشور ديال اللوز اللي كيكونوا لينا، كنحمروهم كنطحنوهم كنديروهم فشي طويصه، وملي كنبغيو نسمو شي حاجة كنديروها فيهم. نص معلقه وقبصه الملح وشوية ديال الجلجلان، معلقه صغيرة حتى هي هكا، صافي. كنخلطوهم هكا، ساهلين كنوجدوهم بسرعة هكا. هنا عندنا ربع ديال الطحين كنكونوا مغربلينها، كنبقاو نخلطوه بشوي بشوي هكا، ما خصهمش يجيونا قاصحين، ما خصهمش يجيو جاريين على هذا الشكل هكا. تقريبا كتزيد لينا رابعه هكا. وشكرا على الكومونتيرات اللي كديروا ليا، وشكرا على اللي كيدخل عندي وكيشجعني، على صحاباتي اصدقائي جيراني، كنشكركم بزاف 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 اللي خطيكم هكا. كنديروا لهم شوك هكا، وكنزيدوهم ديك المعلقة ديال النشا. هاد المعلقة ديال النشا كتعطينا ديك الهشاشه ديالها، وكيجيو بيضين، معلقه كبيرة هكا، صافي. كنجمعوهم بحال هكا هكا. كنديروهم في هاد المول، كيجيو هشين بحال هكا. كنخلطوهم شوية بهذا الخلاط يدوي، صافي. كنخليهم بحال هكا شوية، كنخليهم غير شوية يرتاحوا، وغنرجع معاكم. صافي بعد ما خليناهم يرتاحوا شوية كنجمعوهم كلهم هكا بحال هكا، ندخلو فيهم شوية الهواء هكا، وكنخليوهم على هذا الشكل. صافي كنجيبو معلقه دابا وشي زليفه فيها الزيت وغنرجع. صافي بعد ما جمعتها هكا، جبت معلقه ديال الزيت. ومعلقة عندي هنايا. وها ال moule داهنينو بالزبده ورشينو بالطحين. كنشدو هاد المعلقة وكندهنوها بحال هكا، كنهزو على حسب اللي غيهز لينا ال moule، ما نعمروهمش بزاف حيت باقي غيخمروا بحال هكا. نعاودو عاوتاني ندهنو معلقه. هادو ما كيعذبونا ما والو، بسرعة بسرعة كيوجدوا لينا هكا، كيجيو بحال عجينه الشفنج هكا. كنهبطو كندهنو عاوتاني المعلقة باش ميبقاش تلصق لينا، كنبقاو نهبطو بصباعنا هكا. ما كاين لا كندلكوها لا والو، على هذا الشكل هكا. مكنعمروهمش بزاف، شوفوا نتوما على حسب المول اللي عندكم. انا هذه عندي غارق هكا تقريبا. الا كان المول غارق كنديروا جوج معالق معلقه على حسب المول اللي عندكم نتوما. كيخرج لينا هاد العجينة رابعه بحال هكا. غنعمر معكم ال moule ونرجع. صافي بعد ما عمرت ال moule كيهزو لينا 24 حبه وصافي كنجمعو كلشي. كنجيبو دابا شوية الزيت وهداك شوية البيض اللي خلينا، كنشدو شوية الزيت وكنبقاو نقادو بحال هكا الوجه ديالها بيدينا هكا. تقريبا كيهزو لينا، انا عندي هاد ال moule هزو ليا جوج معالق في الوحدة، البلايص هنايا جوج معالق في الزوليه. كنقادوهم بحال هكا، نقادو لهم الوجه باش يجيو ملسين من الفوق. والفران راه كيكون سخون، هادو ماشي بحال كي كيكون الكيك فران بارد، لا هادو كيبغيو يكون فران سخون. صافي كنجيبو كندهنوهم بحال هكا من الفوق بهاد صفر البيض بحال هكا، كنغطيو عليهم بالسلوفان، نخليهم شوية كيخمروا وكنردوهم غير شوية، كنردوهم نخليهم يخمروا شوية، ما نخليهمش يخمروا بزاف باش ما يلصقوش لينا في السلوفان. كنشوفوهم تقاد السطح ديالهم شوية صافي، وكندخلوهم للفران. الفران يكون سخون كما قلت لكم. كنتمنى ديروهم هكا العشية الكوطي ولا الفطور، حسن ما يجي بنادم داكشي ديال الزنقة كيطلعوا علينا رخاص. رابعه ديال الطحينه وبيضه، ماشي شي حاجة كاس الحليب. صافي هادشي اللي كاين. دابا غادي نغطيهم ونخليهم يخمروا شوية وندخلهم للفران. صافي غنغطيهم دابا بهاد الميكه هكا ونخليهم حدايا هنا في الكوزينة، يعني نشوفوهم بداو كيتقادوا شوية نهزهم، ماشي نخليهم تيخمروا باش ما يلصقش ليا عليهم هاد الميكه. صافي من الفران كيسخن طيبوا ونرجع معاكم. صافي بعد ما سخن ليا الفران خمروا ليا هما شوية، نحيد عليهم الميكه وكنجيب طاوه، ضروري نحطوهم في وسط الطاوه بحال هكا. صافي وكنحطوهم في الفران، كنشعلوا عليهم من التحت والفوق بشوية، الفوق شاعل عليه شوية، كيطيبوا بحال شكل ديال الخبز ماشي بحال شكل الكيك. انا نردهم في الفران دابا سخون. ها هما بعد ما خرجتهم من الفران باقيين سخان، غنخليهم دابا تيبردوا باش يتهزوا لينا من ال moule وداكشي، ونزينوهم ونرجع معاكم. باقيين يلاه خرجتهم من الفران. ها هما بعد ما خرجوا لينا خليناهم تبردوا. هذوك المقادير تيخرجوا لينا 12 وحده، ولا بغيتو تضوبلوهم يخرجوا لكم 24 وحده. انا دوبلت دابا المقادير، دايرة الاخرين كيطيبوا في الطاوه الاخرى، وانا غنوريكم هذا الشكل دغيا. كيجيو بحال هكا طايبين محمرين مفشفشين، طايبين من التحت من كلشي، شاعلوا عليهم البوطه من الفوق من التحت باش يجيو طايبين على هذا الشكل. انا غنزينهم بهاد الصلصه ديال الشكلاط من الفوق على هذا الشكل هكا، غندير لهم شوية اللوز وشوية ديال الكوك على هذا الشكل. كيجيو رائعين رائعين. عاوتاني هادو كنديرهم عاوتاني في الصلصه، كنديرهم في الشكلاط فيغنيغسي هذا كندهنهم. عاوتاني كندهن هذا عاوتاني بحال هكا بهاد العسل هكا، وعاوتاني كنديرهم هنا في الكوك واللوز. كيجيو زوينين زوينين وساهلين، دغيا يوجدوا لينا بسرعة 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 كيوجدوا، ما كنشدهمش نبقاو ندلكو وبلا زبدة بلا خمارات، غير بالخميره العادية حبيبات. صافي كنزوقوهم وكنخليوهم بحال هكا يبردوا، كنوجدوهم هكا للفطور، الكاسكروط. كيطلعوا عندنا رخاص، ماشي شي حاجة غالية، المول كاينين على الاشكال هكا، كيجيو زوينين بحال هكا، كنزوقوا بهم وساهلين، ما كاين لا قرص لا حط، كيجيو فورمه وحده. هاد ال moule كيجيو زوينين فيهم، كنزوقوهم باللي بغينا حنايا. كنتمنى تعجبكم وديروهم، ما غاديش يشدوا لكم الوقت، طوالت عليكم الفيديو بالهضره واقيلا. هاد الشكل كنبغي زعما نبقى معكم نوريكم كلشي على المباشر، كنبغيش نقطع الفيديو رغم كيجيو فيديوهات ديالي طوال. صافي كملنا الحبات كاملين على هاد الشكل بالعسل وبصلصه الشكلاط، كيجونا على هاد الشكل بحال هكا، كنحطوهم كيخرجوا لنا 12 حبه، كيجيونا طيبين على هاد الشكل بحال هكا هكا، كيجيو حتى بحال دالكينهم من هنايا، ما فيهم حتى شي حاجة زعما. كنتمنى تعجبكم وديروها لان ساهلين، كيجيو مفشفشين بحال هكا هكا مفشفشين بحال دالكهم بيدك مزيان، وانت راه جمعتيهم ودرتيهم في الكاب كيك هادوك ديال هادو باش كيجيو قد. وكنتمنى الوصفة تعجبكم وديروها لوليداتكم وديروها لعائلتكم، وكندير لكم على البسيط والحاجة السهلة الماهله. هذا ما كان، وكنشكركم كاع اللي دخل عندي واللي دعمني، اللي كيعرفني واللي ما كيعرفنيش ودار ليا commentaire ودار ليا like. كنشكركم بزاف بزاف بزاف، الله يخطيكم. وكنتمنى تكونوا على خير وبخير، وكنتمنى لكم الشفاء اللي عيان الله يشافيه والله يعطيه صحيحته، وكنتمناو نكونوا على خير وبخير هذا العام ان شاء الله يا ربي، امين. وبسلامه عليكم، وديروا ليا commentaire وديروا ليا like، الله يخطيكم. bye bye، بسلامه عليكم.